السلام عليكم. معكم استاذ منى شبوه، استاذ اللغه الفرنسيه. كما وعدناكم اليوم راح نوليو بالدوزيام فيديو ان شاء الله. راح نديرو لا سويت تاع لا فيديو اللي درناها من قبل تاع لو كونت روندو. اليوم نشوفوا لو كونت روندو بارتي نيميرو 2 اللي هي اللي راح نحكيو عليها على راح نحكيو فيها على لو ريزومي. دونك لا دوزيام بارتي شفنا في الفيديو اللي فاتت، شفنا لا بروميير بارتي هي لاكروش l'introduction, d'accord. اليوم نشوفوا لو ريزومي. الوغ باش نخدموا لو ريزومي ديالنا لازم يكون عندنا ان بلان، لازم تكون عندنا منهجيه، لازم على بالنا وين انا رايح، على بالنا واش انا نديرو. على هادشي درت لكم هاد لا بتيت كارت، هادي بتيت كارت مونطال اللي نقدروا نسميوها هكذا باش تخدموا عليها عندها نهار الباك. هاد لا كارت هادي تحطوها في راسكم، هاد الخريطه هذه الذهنيه هذه تحطوها في راسكم وتخدموا بها في الباك، تحطوها في البويون وتخدموا عليها. قبل ما ندير لو ريزومي ديالي في الكونت روندو لازم نحلل النص تاعي هذا، ولازم نمشي بمنهجيه. ولازم يكونوا عندي معلومات هادو لازم نديرهم في الريزومي. اول حاجه اللي نبدا بها كي ندخل في الكونت روندو، اول حاجه اللي نخمم فيها هو لو نومبر دو باراغراف، عدد الفقرات. شحال عندي من باراغراف في التكست؟ 2 3 4 5 6 7. خاطر كل باراغراف راهي كل فقره راهي اون ايدي، راهي فكره، داكور. كي نحدد شحال كاين من باراغراف راح يبانوا لي الافكار، لي زيدي. خلاص عندي 3 باراغراف، تسمى عندي 3 افكار. ومن بعد انا لقيت الافكار سي بون، اني فهمت بلي عندي 3 افكار ولا 4 افكار. جو في لي ريزومي، نروح نلخصهم هاد الافكار. وكي نلخصهم كيفاش نلخصهم؟ جو دوا ريفورمولي. واش معناتها ريفورمولي؟ انا نعاود ندير اعيد الصياغه، ما نعاودش نكتب لا فراز اللي راهي في الباراغراف نعاود نحطها في التكست. هذا الشيء هذا يقلق بزاف المصحح، يقلق. انا كنت نكوريجي نلقى في الباك نلقى لا ميم فراز في التكست نتقلق، نتقلق. دو بريفيرونس، ماشي دو بريفيرونس، لازم تعاود تعاود دير الصياغه، تعيد الصياغه تاع الافكار هذو. صح لازم تقاردي لي مو كلي هذوك اللي بلا بهم ما تقدرش تعاود تجيب الفكره تاعك. مي خلي المصحح يحس بليك سي ان ترافاي بيرسونيل، حتى ولا فيه اخطاء في لا سينتاكس ولا في الفوكابولير ولا ما يهمش. ليسونسيال خليني نحس انا طونك كوريكتور بلي راهو ان ترافاي بيرسونيل. ومن بعد نروح اول شيء عدد الفقرات، نجبد الافكار، نلخص هاد الافكار بالصيغه ديالي، لازم تكون عفسه بيرسونيل، داكور. ومن بعد كي نكون في الريزومي ديالي جو دوا سوبريمي، لازم ننزع، لازم نحي كلش، بلوتو نحي كلش، لا لازم نحي لي زيكزامبل، الامثله ما تحكمش في الريزومي. راك تخلص في النص هذاك، راك تريزومي فيه، راك تخلص فيه، راك تنقص منه. دونك لازم تنحي لي زيكزامبل وتتفادى التكرار. راك تلقى في النص 2 3 كلمات ولا اون ايدي عاود جبدها الكاتب، ما تعاودهاش. تفادى التكرار وتفادى لي زيكزامبل، هاد الزوج هادو نحيهم، سوبريميهم. ومن بعد هاد لي 4 زيتاب ولا لي 5 زيتاب سون تري امبورطون، مهمين بزاف. راني كملت هاد لي زيتاب، دوكا وين نروح دوكا لي سوبستيتو. لازم كي ندير لو ريزومي ديالي لازم نحط البدائل، لي سوبستيتو. اوليو لي نقعد نعاود لوتور، نبدل كل فراز نحط لها بديل، نحط لها ان سوبستيتو. خطره ندير لوتور، خطره ندير ليكريفان، خطره ندير خطره ندير ليستوريان، اذا كان جورناليست دير جورناليست، خطره ندير لو نون تاع الاسم تاع الكاتب، لو نون لوتور، باش تتفادى التكرار. ومن بعد ما تكتب هاد البدائل لازم تلصق معاهم ان فيرب انترودكتور، لازم تلصق معاهم هاد لي فيرب، راكونت، افيرم، اكسبليك، فينير، ايتترا. كاينين بزاف، نكتبهم ان شاء الله. هاد لي فيرب هادو نكتبهم في لا ديسكريبسيون، داكور، في الوصف تاع لا فيديو حين تلقاوهم. دونك تكتب هاد لي فيرب. لو فيرب بون ديروهم على انفينيتيف،
raconter, affirmer, expliquer, finir, etc. هكذا اللي كاين. أو من بعد ذلك كي تكمل تروح les articulateurs. درت هاد لي زيتاب لصق معاهم دوكا لي زارتيكولاتور. هي نورمالمون يجو هاد لي زارتيكولاتور قبل هاد لي سبستيتوي. داكور. Alors les articulateurs d'abord, ensuite, puis enfin, etc. En premier lieu, en second lieu, premièrement, deuxièmement, troisièmement, etc. etc. D'accord. Donc les articulateurs مهمين بزاف. Donc انا en tant que مصحح انا كي كنت نكوريجي في الباك نروح نحوس على لي تيرم كلي، نحوس على دابور اونسويت بي. علاش؟ خاطر راح تسهل عليا التصحيح. انا نعرف بلي كي دير لي دابور نعرف بلي غادي تلخص لي، غادي دير لي في التلخيص تاع الفكره الاولى. كي دير لي اونسويت نعرف تسهل عليا في التصحيح، وراح نعطيك العلامه تاعك والعلامه اللي تسحقها. هكذا نروح ثاني نحوس على البدائل، على لي سبستيتوي. نلقاك داير لي سبستيتوي ثاني عليهم هادو عليهم علامات تلقط منها 0.25 تلقى روحك جبت 3 4 في الكونت روندو ديالك. دونك لازم تحط هادو. الثاني نروح نحوس على لي فيرب، نلقى هاد لي فيرب سي بيان. دونك انت راك تطبق في الكونت روندو، راك تطبق في لي كريتير تاع الكونت روندو، خصائص تاع الكونت روندو. نروح ثاني نلقاك بلي راك درت اعاده صياغه، نلقى الستيل تاعك انت ستيل بيرسونيل. معليش راك داير دي فوت، بصح نحس بلي العامل هذا تاعك نتايا ماشي تاع واحد اخر. داكور تري بيان. الوغ دوكا نشوفوا ضربوها كابتور ديكرون، اكتبوا، لخصوا. دونك مهم جدا واش راني ندير دوكا قبل ما نروح ندير لكم ان اكزومبل ولا دو اكزومبل تاع كونت روندو. داكور. الوغ نمحيو السبوره بلاصه هادي كاينايا. Alors دوكا راح ندير لكم ان اكزومبل ساهل بزاف تقدروا ديروه كامل. داكور. وكي يكون عندي شويه وقت ثاني راح نزيد ندير لكم دوطخ زيكزومبل. هذا ستاندارد كيما الانتروداكسيون، كيما الانتروداكسيون. الوغ نبداو النص تاعنا. قلنا نديرو لي زارتيكولاتور. هاي نديرو لي زارتيكولاتور دابور. مور لي زارتيكولاتور دايما نديرو فيرغول. دابور واش راني نلخص؟ انا نلخص. قلنا نقسمو النص فقرات. نلخص الفقره الاولى. دابور دون لو بروميير premier تكتبوها انا راني باش نربحو. dans le premier paragraphe, d'abord dans le premier paragraphe, l'auteur parle de l'idée numéro 1. idée numéro 1 هذه كمل خلاص لخص سي بون. هذا شوف انا واش نحوس، انا نصحح في الباك نحوس على دابور لي زارتيكولاتور. درت لي هنا دون لو بروميير باراغراف. دونك راك خصصت لي بليك راك راح تلخص البروميير باراغراف معناتها الفكره الاولى. ومن بعد درت لي لوتور مليحه هذه. بارل درت لي لو فيرب سي بون. انا راك بديت تلقط هنا في النقاط 25 هنايا دوكا راح تتحاسب. دوكا انت احفظ هذه باش تتحاسب غير على هذه، باش تحاسب غير على ليدي كيفاش عاودت درت لها الصياغه ديالها. داكور صح. هذه بروميير ايدي. درنا دابور. واش نديرو دوكا؟ نديرو ensuite يا جماعه لا بونكتواسيون هذه امبورطون. دير هنا ان بوان باش نعرف بليك هنا كملت لا فراز ديالك. مور لي زارتيكولاتور دايما تكون عندك اون فيرغول. دونك دير فيرغول. ensuite هنا قلنا دون لو بروميير باراغراف واش ندير دون لو دوزيام باراغراف. non le deuxième paragraphe, dans le deuxième paragraphe, on a donné l'auteur, mais on l'auteur de quoi on a l'écrivain, l'écrivain. Je vous un autre verbe.
l'écrivain explique idée numéro 2. سهلة بسيطة جدا سهلة بالبزاف. idée numéro 2. إذا كان un témoignage معناتها شهادة، إذا كان في النص شهادة وتكون هذه الشهادة تكون باغ اكزومبل في الدوزيام باراغراف، واش دير بدل لو فيرب برك، دير l'écrivain cite le témoignage تاع فلان، d'accord. صح. dans le deuxième paragraphe l'écrivain explique. هيا supposons que حنايا عندنا 3 ولا 4 باراغراف، صح. ومن بعد واش نديرو؟ درنا d'abord, ensuite, puis, virgule, puis, il. هاي بدلنا هنا في الاول درنا l'auteur، ومن بعد هنايا درنا l'écrivain، هنايا درنا il. puis il montre. كاين بزاف لي فيرب هنايا خليهم نكون في لا ديسكريبسيون. il montre, il affirme, il ajoute كيما تحب. il montre, puis il montre dans le troisième paragraphe. Il affirme dans le troisième paragraphe, il ajoute dans le troisième paragraphe, etc. Idée numéro 3. سهل بزاف كونت روندو. شوف واش راهو بالاحمر مع انتوما اللي تزيدوا الاخر كاع تشدوا فيه مخك. وكاين بليزيور اكزومبل، كاين بزاف ماشي غير هذا برك، هذا راه ستوندار، كاين بزاف ستوندار، كاين اخرين ستوندار ثاني ملاح بزاف. يكون عندي شويه وقت برك نديرهم لكم ان شاء الله باذن الله. خلاص قلنا عندنا 4 باراغراف، دونك تسمى عندنا 4 افكار. دونك غادي نكمل اونفان. شفتوا هنا درت ان بوان، هنا دايما ندير فيرغول مول لارتيكولاتور، اونفان ندير ثاني فيرغول. Enfin, dans le dernier paragraphe, donc هنا درنا l'auteur، درنا l'écrivain، درنا il. donc ندير الاسم تاع الكاتب، d'accord. Monnier Chevois, par exemple. Monnier Chevois. Affirme. On dit la dernière idée numéro 4. وهذا ما كان. donc هاي نجي انا مصحح في الباك، انا صحح ديجا في الباك، كي نجي نصحح نروح ديريكتومون باش ما نعياش كاع مخي، نحوس على لي زارتيكولاتور. اسكو دارهم التلميذ دارهم دابور، ensuite, puis, enfin. هاي لا بزاف مليحه بزاف، معناتها ما راحش يعيني كي راح نصحح. ومن بعد نشوف لا بونكتواسيون تاني، اسكو كاين ماجيسكول فيرغول لي بوان، تما راه وضح لي هنايا ولو ريزومي تاع شاك باراغراف، مانيش راح نعيا في التصحيح. ومن بعد هذيك عندي لي زارتيكولاتور، عندي لا بونكتواسيون كلش راهو باين. نشوف هنا راهو تلقى لي بروميير باراغراف، هنا تلقى لي دوزيام باراغراف، هنا تلقى لي تروازيام، هنا تلقى لي ديرنيير باراغراف، كلش راهو واضح. ومن بعد هنا دار لي سبستيتيو، l'auteur, l'écrivain, il. enfin ما كاش ريبيتيسيون لهنايا، فدينا لا ريبيتيسيون، اون ايفيت لا ريبيتيسيون. ومن بعد عندي لي فيرب parle, explique, affirme, montre, ajoute, cite, etc. هايلا دوكا نجي نحاسبك على لي زيدي كيفاش عاودت درت لهم الصيغه ديالهم، كيفاش لخصتهم، اسكو لخصتهم مليح ولا لا، كاين لي فوت دورتوغراف ما كاش etc. وبهذا الشيء راك راح تضمن علامه كامله في الباك. صحاب اللي عندهم ان بون نيفو ولا ما عندهمش ان بون نيفو، المستوى تاعهم مليح ولا المستوى تاعهم حاضر، ديروا كونت روندو اوبجيكتيف ولا كريتيك، هو اللي راح يخليكم كديروا العلامه الكامله. داكور ليكيب. دونك رانا كملنا اليوم، قعدت لنا اون ديرنيير فيديو اللي راح نديروا فيها لو كونت روندو كريتيك.
هنايا صحاب شعب فلسفه، ادب، شعب فيلو، شعبة تاع سيونس، شعبة تاع جيستيون. هنا تحبسوا في الفيديو الجايه يتبعوني في الكونت روندو كريتيك لا troisième فيديو، يتبعوني ان شاء الله لي لونغ، داكور. السلام عليكم، يعطيكم الصحة. بارطاجيو لا فيديو هذه باش تعمل فائدة. ما تنساوش تابونيو باش يطلع لكم جديد. وهذا ما كان، نقول لكم صحة فطوركم والسلام عليكم.